C'est normal. عباك كنا في ال mode business، انت طلعت انت كلشي، عباك دورت لي 380، عباك كلشي ما فهمتش كيفاش حن répondi لك ولا حاجه. شنو تعري لي؟ ما فهمتش انا هذا، ما فهمت واش حنقول لك يا اخو. عباك كيفاش نقول لك بالعاميه، كيفاش نعطيك la réponse تاعي، نعطيك la réponse تاعي. هذا راك تستنى ولا وتزيد ما فهمتش انا، راك تستنى sérieux خو. خلاص قلنا واش راي تاعك وخلاص، تهلا يا خو، خلاص هذا ما كان يا خو. واش راي تاعك؟ هاي مليحه. انت تحب اللي يسقسيك هكذا، طالع السيد يهضر معاك قبيله تقول له على بالك حاجه تغدغري. ما فهمتش بالك تكون شي راك تمشي حتى طاحوا عليك رفدوك داوك هكا هكا، واش راني نحس روحي ما فهمتش كيفاش ح répondi لك. Ça va خوك مليح؟ يديك فيه واش ça va؟ كش بقى ça va خو؟ وشنو خو؟ يديك فيه، يديك فيه، تفهم ما تفهمش. والله شوف. ايه قريب الهضره هذه يا اخو، ما فهمتش انا. ايه وشنو؟ ما فهمتش واش بيك خوك، شارب شويه ولا طالع sérieux خو؟ يا اخي fucking ما فهمتش انا هذا البنادم هذا، الله مقود كاع خو. سبحان الله، هذا كلشي راك تهضر في حاجه ويطلع لك واحد يقول لك طلع مقود ديال الناس. يا حبيبي خليني ما نهضر معاك، ما تهضر معايا يا اخو. غدو ان شاء الله، غدو ان شاء الله روح تلعب خو، ماشي اليوم خو، خلاص دوك ال parc غلق ال parc خو. هيا هبط يا اخي fucking ميكي ماوس. واش خو؟ OK كيفاش، واش راك مليح خو؟ لاباس. ساعة ولا غنسقسيك واحد الحاجة. علاش الهضرة اللي نهضروها انا وياك تجيبها ال live وشغل تعاود تسقسي العيبات وراك ترفد من عندي وتجي تحطو في ال live تاعنا؟ وقبيله انا سقسيتك واحد الحاجة، دخلت ال live تاعك سمعتك تسقسي فيها تجيب لي هادي. على بالك هباك ما تجيش مع واحد، هباك انت كيفاش حنفهمك؟ هباك انت ديب وانا ديب، هباك ما روح نلعب بعيد ولا خليني نلعب بعيد، راك فاهم؟ روح تاكل بعيد ولا خليني ناكل بعيد، والله ما تجيش خو، هباك هاديش، هباك t'es bizarre خو. السلام عليكم الأمين. وعليكم السلام. الله بيح. السلام الأمين، لاباس خو؟ OK انا الحمد لله لاباس. الحمد لله. ما قلتنيش واقيلا الأمين. شكون انت يا اخو؟ غير خير، راك تشري دراهم واقيلا؟ هاني سالك شي دراهم الأمين. ايه اللي يسالي يخلصو، راني هنا. Oui يا حبيبي والله ça va، جيزة جيزة لندن يا رامو. OK واش راك مليح؟ والله غير بيا يا خويا الأمين، والله الحمد لله. واش راهو صاحبك لطفي؟ مطلوع. OK والله او مليح ولا باس خو، ابيض. الله يسلمك يا خو. بصح عندي بزاف ما شفتكش الأمين، كاش ديال كاش ما كان واش ديال يلا يلا. والله غير بيا الأمين يا خو، ماكش دير كاع les lives. انا نستناو قلت بالك او ظاهر من لا طلع لنا ظاهر يا. ايه كنت في ال mode business باش ما فهمتش. ايه دورتها الأمين يا خو، ربي يوفقك خو. وانت واش راك داير فيها؟ والله غير toujours يا الأمين، انا مع الحفافة toujours يا. الحفافة. الحفافة لندن راك تعرف. ايه والحل واش الحل؟ نبكي معاك ولا كيفاش؟ تبكي معايا؟ راك تهضر fucking حزين قلت لك، ما فهمتش انا. لا لا والله راني عيان يا الأمين، اقسم بالله. يائس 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 في هذه الحياة. لا والله راني chicken delivery الأمين. يائس، واش راك يائس باش في هذه الحياة تحس روحك؟ والله غير صح، والله غير كبرنا يا الأمين، خلاص كبرنا الأمين يا خو. إيه والحل واش الحل؟ الحل حنا درنا دراهم الأمين، حنا درنا دراهم ورانا متكين خو. درت دراهم؟ خلاص درت دراهم يا خو، درت دراهم. راح نشري كاش لامبورغيني ولا كاش. لامبورغيني حفاف ولات بعد التحفيف ولات لامبورغيني. وراني المشكل يا امين. اسمع نقول لك حاجة، ديروا عبسة شابه، ديروا عبسة شابه. قول لي. ارى بوسه وهبط، هذا ما ارى بوسه وهبط وصاي، هذا ما ما تضحكش، راني sérieux. غرت مني لامل، غرت مني كي درت لامبورغيني. لا خلينا من لامبورغيني وخلينا من ال business. شوف انت غرت مني كي درت لامبورغيني يا امين، غرت مني غير انت على بالك، غرت مني كي درت دراهم يا خو. علاش تغير خو؟ على بالك انت صامت، انت عباك وجيت قدامي نعطيك غير شوبا شوب وصاي وريحه. بصح غير انت لازم والله غير خو، ما خليت مقطوعة، ما خليت حتى واحد خو. عرب ما خليت حتى المفيد. كيفاش؟ عرب وصوغبط عندك انت يا لامين والله غير شوف كي شتني درت دراهم، شتني وليت لاباس بي. ايه نقعد نسمع لك حكايتك ودرت دراهم ولاباس عليا يا ودي. رحت حتى 2 pound ولا 3 pound، روح شوف شي واحد fucking جامايكا ولا fucking Indian ولا حاجة، هربت له بقرة راح في فلوكو. راك فاهم؟ برك انا خلاص اقعد في ال domaine تاعك، اقعد في ال niveau تاعك، حفف الهنوده، حفف les باكستان، افغانستان، الصومال، هذوك واش راك فاهم؟ هذه هي، ما تروحش بعيد بزاف. والله العظيم. Okay. Let me one second. ديبلوكيت، ما مانيش قادر نطلع ولا حاجة.